قصة عن رجل في بداية الثلاثينيات، وهو شخص مجتهد وحلمه أن يصبح تاجرا. لم يترك شيئا إلا واشتغل به. اشتغل في شتى أنواع التهريب، من تهريب السجائر حتى تهريب أي شيء يمكن تهريبه. لم يترك مجالا يدر عليه المال إلا واشتغل به، لكن حظه كان تعيسا، ففي كل مرة كان يشتغل بها إلا ويتورط في مشكلة، إما بحجز البضاعة أو إلقاء القبض عليه. فهو كان يمشي في هذه الدنيا بصعوبة كبيرة. طموحه أن يصبح تاجرا كان صعبا جدا، وتتوالى الأيام، وفي سنة 97 حصلت الواقعة. فماذا حدث يا ترى؟ دعونا نأخذكم معنا في رحلة هذه القصة. فصاحبنا هذا استفاق من نومه ووجد في حسابه مبلغ 140 مليون دينار. نعم، 140 مليون دينار، وذلك في سنة 97. فانصدم حينما رأى هذا المبلغ بحسابه البنكي، وهو لا يعلم من أين أتاه هذا المبلغ. فكان هذا المبلغ من إحدى الدول الخارجية. ففي تلكم الأيام كان هنالك غسيل الأموال، وكانت تنشط فيه مجموعة من العصابات الدولية، إما عصابات صينية أو روسية أو يابانية، فهم بحوزتهم ملايين الملايين من الدولارات، وهم يحاولون تدويرها بشتى الوسائل لكي تصبح هذه الأموال أموالا شرعية. لكنهم لا يعرفون ولا يعلمون أين يمكنهم أن يديروها. فكانت بالنسبة لهم الدول العربية هي الدول التي لحد الآن نظام تجريم غسل الأموال لم يكن مكتملا لديهم. فكانت أفضل وسيلة للعصابات لغسل أموالهم هي توجيهها إلى الدول العربية. فوضعوا في حساب صاحبنا هذا مبلغ 140 مليون دينار. فتسألونني هل تم وضع المال بشكل عشوائي؟ فأنا لا أظن ذلك، رغم أن صاحب قصتنا يذكر أنه كان عشوائيا، وأنا لا أصدق ذلك، لأن صاحبنا هذا وكما تعلمون من قبل لم يترك عملا وإلا واشتغل به. فهو قد وصل إليهم بطريقة أو أخرى كي يضعوا له المبلغ في حسابه ويرجع لهم ناقصا من المبالغ التي سوف يستفيد منها. وكانت هذه الطريقة معروفة في أواخر التسعينات، فكثير من الناس نزلت بحساباتهم أموال، لكنهم يرجعونها إلى أصحابها الأصليين ناقصة المبالغ التي اتفقوا عليها. فمثلا يضعون في حسابه 10 ملايين، لكنه يرجع لهم 7 ملايين ويأخذ هو 3 ملايين. فهنالك تاجر في الأردن في أول التسعينات كانت هنالك عصابة، وهي قصة مشهورة، فوضعوا في حسابه المال، فاتصلت به العصابة وأخبرته أن يأخذ نصف المبلغ ويرسل لهم النصف الآخر. لكن هذا الشخص رفض أن يرجع لهم نصف المبلغ، بل طمع في المبلغ كله. فماذا فعل؟ ذهب إلى لبنان وقام بإنشاء أفخم فندق هناك، وفندقه مشهور هناك وما زال مشيدا لحد الآن. والعصابة ما زالت تنتظر أن يرجع لهم المبلغ. فمر يوم ويومان وشهر وشهران وسنة وسنتان، وحين تيقنوا أنه لا يريد أن يرجع لهم المبلغ أرسلوا له قاتلا مأجورا ثم قام بقتله. وهذه القصة كانت مشهورة آنذاك في ذلك الوقت. أرجع بكم الآن إلى قصتنا وصاحبها. حين دخل المبلغ إلى حسابه لا يعلم ماذا سيفعل وكيف سوف يسحب تلك الأموال الضخمة، وهو يحاكي نفسه أنه خائف من البنك أن ينتبه، لأن المبلغ كبير جدا
ولو كان بالآلاف لكان الأمر هينا، لكن المبلغ كان بالملايين، وتخوفه من أن البنك المركزي سوف ينتبه إلى هذه الأموال وهذه العملية. ف140 مليون في ذلكم الوقت يساوي الآن ما يقرب عن المليار. فاستمعوا لكي تعرفوا ماذا فعل صاحبنا هذا. فهو قام بالاتصال بمجموعة من أقاربه، من أبناء أعمامه وأخواله، وحتى الناس الذين يثق بهم ثقة عمياء، لكن شرطه أن يكون من أقاربه، وجمعهم جميعا في بيته فقال لهم: اسمعوني، أنا لدي مبلغ من المال وأريدكم أن تستفيدوا معي. فانصدموا جميعا مما قال، وبدأوا يحدثون بعضهم البعض: أيتكلم صدقا قريبنا هذا؟ فنحن نعلم حالته المادية، ونعلم كذلك أنه معسر وفقير، ولم يترك شيئا إلا واشتغل به، فكيف له بهذا المبلغ؟ ومن أين أتى به؟ أم هو الآن جمعنا كي يضحك علينا؟ وكلهم جالسون مستغربون وينظرون إلى بعضهم البعض. فقال لهم: أنا لدي مال دخل إلى حسابي، وهو مبلغ بالملايين. فجنوا لما قال، وقالوا له: ماذا؟ قال لهم: نعم، كما تسمعون، وأريد منكم أن تساعدوني، وكل واحد منكم سوف يساعدني سوف يستفيد من مبلغ كبير لم يكن يحلم به. فقالوا له: نعم، وكيف نفعل ذلك؟ فقال لهم: اسمعوني جيدا، نحن سوف نحدد اليوم الذي هو غدا، وشرط أنكم كلكم سوف تبيتون عندي في المنزل، ولن يتصل أحد بأهله أو يخرج من باب المنزل، تخرجون من بيتي إلى المصرف مباشرة لكي أضمن أنكم لن تحدثوا أحدا بما أخبرتكم به. قالوا له: حسنا، وماذا بعد؟ غدا سوف تذهبون إلى البنك، والآن أريد منكم أرقام حساباتكم. فظهر من بعد أنه قد وضع خطة محكمة لذلك، فقال للأول: أنت يا فلان سوف تذهب إلى البنك الفلاني في المنطقة الفلانية، وأنت تذهب إلى المكان الفلاني في المنطقة الفلانية. فوزعهم على كل أفرع البنوك، وقال لهم: في الساعة الفلانية تدخلون جميعا إلى البنك، وكل واحد منكم سوف يدخل في حسابه 1,000,000 دينار، وأول ما يدخل 1,000,000 دينار في حسابك وتقوم بعدها بتحويل المبلغ إما لزوجتك أو لابنك أو أحد أقاربك الذي تثق بهم، وبعد يومين من تحويلكم تذهب إما أنت أو زوجتك أو أحد أقاربك إلى البنك وتسحب المبلغ وتأتي لي بمبلغ 700,000 وتأخذ 300,000 حلال عليك. فجن الجميع لما سمعوا من هذا الكلام. 300,000 فقط من أجل عملية تحويل؟ فاتفقوا معه وينفذوا الخطة بحذافيرها. فجاء اليوم الموالي وكل واحد منهم واقف أمام الفرع الذي وجهه إليه، ويدخل إلى البنك. وكان صاحبنا هو من بدأ أولا، فدخل إلى بنكه وكان له معارف داخل البنك، فيكلم ذلك الصراف ويطلب منه أن يحول المبلغ إلى جميع أرصدة أقاربه. وخرجت الملايين إلى حساباتهم وانتقلت بسرعة البرق. فاستمرت العملية طوال اليوم إلى أن انتبه البنك المركزي على حركة تنقل الملايين، فأقفلوا على حسابه، وكان هنالك مبلغ 70 مليون دينار. ف70 مليون سحبت، و70 مليون أخرى ظلت في حسابه وتم الإقفال عليها. فالبنك المركزي اشتبه بالتحويلات وقام بإيقافها. وكل هذا الكلام حصل في التسعينات، فقلة من البنوك المركزية التي كانت آنذاك تنتبه إلى مثل هذه الحركات. المهم،
ويستمر تنقل الملايين من حساب إلى حساب. وبعدها بأسبوعين يجمعهم مرة أخرى في منزله ويعطيهم رقم حساب آخر ويطلب منهم أن يحولوا جميع المبالغ إليه. المهم كان حساب أبنائه وحساب زوجاته، وفعلا يقومون بإرجاع الأموال إليه وترجع له كل الملايين. فقام برفع قضية على البنك المركزي وعلى البنك الذي أوقف له حسابه، وحجز له على باقي الملايين، وقال لهم أن الأموال أمواله وأنهم حجزوا عليها وأنه لا يعلم سبب ذلك. فسألوه من أين لك هذه الأموال؟ ولم يجبهم، وذهبت القضية إلى المحكمة واستمرت لعدة سنوات. اتركونا من هذه القصة ودعونا نعلم ماذا فعل بتلكم الملايين. فقضية غسل الأموال تحتاج إلى أدلة وإثباتات وبراهين وبحث وتقصي، يعني أنها قصة طويلة ومشوار طويل. فما بالكم أن كل هذا حصل في التسعينات؟ فماذا فعل؟ لقد كان خائفا أن يصدر عليه حكم أو يتم استرجاع المبلغ منه. من مبلغ 70 مليون بقي له 66 مليون بعد أن أعطى كل أقاربه حقهم، ف4 ملايين توزعت على كل أبناء أعمامه وعلى كل أقاربه الذين ساعدوه. فماذا فعل ب66 مليون؟ فكان بجوارهم منطقة شاسعة، فذهب عند صاحبها وكان تاجرا وقال له أنه يريد أن يشتري المنطقة بأكملها. فصدم التاجر من كلامه وقال له المبلغ الذي تريده سوف أدفعه لك. فبدأوا بالمفاوضات حتى اتفقوا على مبلغ 50 مليون، فأعطاه المبلغ وأخذ المنطقة بأكملها. فقام بعد ذلك بتقطيعها إلى أراضٍ صغيرة وبدأ ببيعها. فبدأ بأبناء عمه ثم أقاربه الذين يعرفهم، وبعد ذلك على أصدقائه وجيرانه، وبعد ذلك على أي أحد من قبيلته حتى لو كان قريبا أو بعيدا. والناس تشتري لأن ثمن الأراضي كان بخسا جدا، فكان يبيع ب60,000 أو 50,000، وبعد بيعه لكل الأرض ربح تقريبا مبلغ 100 مليون دينار. المهم ربح الملايين فوق الملايين. ومن بعد هذه القصة لم يبقى أحد من عائلته إلا وأصبح ثريا، فقد باعهم الأراضي بأثمنة بخسة جدا، حتى وإن لم يكن لديهم المبلغ الكافي كان يعطيهم الأرض مقابل أن يسددوا له فيما بعد. الأهم كان عنده أن يقوم بتصريف الأراضي، فهنالك أناس قد أخذوا بالقطعة أو القطعتين أو 3 حتى 4 قطع، حتى أن هنالك من أخذ شارعا بأكمله، وارتفعت الأسعار فصارت قيمة 50,000 ثمن الأرض أصبحت نصف مليون، يعني أن الكل أصبح غنيا وثريا. وتنتهي قصتنا لليوم، وقصتنا هذه ما زالت لحد الآن تذكر عند أهل ذلكم البلد، فهم يعرفون هذا الشخص ويعرفون قصة اغتنائه هو وعائلته وأبناء أعمامه. شكرا لكم على حسن المتابعة، ونلقاكم في قصة جديدة إن شاء الله.